Hola, ¿cómo estás? قولي يلا، قولي لهم hola. Hola, ¿cómo estás؟ شلونكم؟ طبعا تشوشة متوترة لين وحيدة بالفيديو. اليوم ايش راح نسوي تشوشة؟ وانكيك. لا، هو ايش راح نسوي اليوم؟ شنو الفيديو؟ يوم الوردي. اليوم الوردي. طبعا هواي طلبتوه من عندنا وراح نسويه. تشوشة اليوم اقترحت علي اسوي. ايش راح نسوي هسه؟ بانكيك. تو قاعدة تشوشة بعد ما متريقة، راح نسوي بانكيك اني وتشوشة لونه وردي. هسه شو تسوين؟ طقي البيضة، تعرفين؟ ما اعرف. تعرف. هذا طقي لي عشاني، طقي البيضة هيك ما تطلع. يلا فتحي فتحي. عافية عافية تشوشة. جيبيها، حطي زيت، هذا الزيت، حطي زيت، حطي. Glasses. حطي زيت. يلا هذا. اي، حطي كله. عافية. حطي بعد، شو نحط؟ حطي هذا الحليب مال الفراولة. عندنا حليب مال الفراولة، على ما تصير لونها شوية وردي وطعمها نكهة فراولة. فايش راح تحطين يا حليب بيه؟ ثلاثة. واحد تشربينه؟ ثلاثة. عافية، عرفت تخلطها، تخلطها. هذا هذا. يلا حطي هذا، بس فتحيه من هنا. هاي هاي، يلا حطي حطي شوية، مو كله. صح؟ بعد والله، خلي اشوف. حطي شوية بعد. هوب، هسه خلطيه. بس مو قاعد توقع. يلا ما يخالف، خلي يوقع. كملي خلطيه. عليك كيف، عليك كيف، عليك كيف. خلينا نحط لون. انا احب. ها. ها. أو تسوي احمر، ما تسوي وردي. اريد ثاني. ماشي، نقطة واحدة هيك بسرعة بسرعة. هوب، ما صارت. اي هاي هاي صارت، كافي. خلطيها على كيف، على كيف، على كيف. صار وردي. ها، شوف شوف كيف صار وردي. حطي هذني baking powder، فانيلا. Yeah. شقين وحطيهن. اي كله؟ اي كله. هذا هم. هلا فوق. حط الشكر. انا احط الشكر، لو انت تحطي. يلا حطي. كله؟ اي، عافية. يلا اخلط اخلط اخلط. هسه تشوشي انت حط الطحين وانا اخلط لك. يلا. شوية شوية حطي. خلينا نشوفهم شلون راح نسوي. حطي، ديري ديري ديري. هوب. هوب. اي. وي. اي كافي والله. خلينا نشوف كم عليه. حطيناه فوق الطاسة. طبعا تشوشي قلبت الدنيا. شوية. بس خل اخلط لك شوية منا على مود ما ينكب عليك. يلا خلطي. أي. مصر اللي هي. عجين. شنو هذا؟ عجين. شو اسمه؟ عجين ماليش؟ عجين الفراولة. لا، عجين البانكيك. عجين البانكيك. بطعم الفراولة. عجين شو لونه؟ عجين البانكيك الوردي. اي، هسه تشوفي ايش راح تسوين؟ احط هذا بعد في قلب الحب. سوت، حطينا قالب قلب الحب هيجي راح تسوي. يلا شيلي شوية. ايه عافية. بعد؟ شوي وانا بعد، بس هيجي وقفي هيجي هيجي. أنا مسحي. أعرف. مسحي. اي يلا. أعرف. حط حط. تعرف، هي تعرف. عافية. عوفيها سوا لحد ما يستوي. كافي كافي. شوية. كافي، ما يستوي، ما يستوي بعد، ما يستوي. هذا زين اذا استوى اصلا. يلا انتظري خل تستوي من جهة ونرجع. لتشوتشا سوينا هذا القلب الحب الوردي الجميل، طالع اصفر بالكاميرا. يلا، ايش راح تحطي له؟ هذا الريوق مال مربى. مربى الفراولة طبعا على مود وردية. ايش تسوين؟ سوي طابقين؟ ها تشوشو؟ اي. تي تحط واحد على الاخ، اي. شوي. شوية مربى. احط لك من هاي الصلصة الوردية؟ اي. انتي حطي، ما سويت كاني. هاي راح تاكلهن وتشرب وياهن حليب الفراولة، مو تشوشي؟ نقولهم اتريق وارجع لكم، نروح مكان حلو. وهاي تشوشي ورا ما بدلنا لها حذاء وردي، كاظون وردي، شورت وردي، تيشيرت وردي، جاكيت وردي. تشوشي، والله عليه عليه، والله عليك مالتك يا لون؟ وردي. وردي. والله نداري، خلينا نشوف جنطتك. شوفي، شوف جنطتها وردية. وين راح نروح؟ طلع منها ضوايات، شوفوا. يطلع منها ضوايات، شوفوا، شافوها. يلا مناظرك، لبسي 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 المناظر، خلي تشوفها. بو عليه، سوي لنا like like. يلا امشي نروح. وين راح نروح؟ وين راح نروح تشوشو؟ يم السوق. يم الشوك، يم الشوك. يلا امشي نروح نشتري شغلات وردية. يا مع النفاخات، تشوشي هنا يعرف يسوي هيجي نفاخات. يلا تشوشي، ايش راح تاخذين؟ شي وردي. شي وردي؟ شنو؟ قال لي نوني. هذا وردي. مو انا. اخذي اثنين، اخذي واحدة لك وحدة ذهوبة. ما طيبة. ما يخالف، خطية ذهوبة. ما طيبة؟ ما. لا، شلون كنتي تشتري منها؟ ما اريد اكل بسكويت، ما احبه. يما، لا، ايش راح تاخذين وردي؟ هاي كيكة، هاي كيكة وردية. هاي طيبة. بعد شنو؟ هاي شنو؟ هاي هم كيكة وردية، نستلة وردية، ناخذه؟ اي، هاي ملعت، هاي الي. اي، لا عدل من؟ انا حكي اصير ودي اكل ولا؟ دوري شيبس، شيبس وردي. هذا شيبس، هذا شيبس وردي، تريدينه؟ هذا الجاهل يضحك علي. تريدي هذا الشيبس؟ تريدي هذا؟ يمكن ما طيب. يمكن ما طيب، عوفي لعد. يما، شلون بس نقرز. امشي روحي شوفي غيرنا. يلا اخذت. تاخذي؟ هو نفس التاكلين ابو الفستق. هاي كلهم راح تشيليهن؟ خل نروح نجيب سله ونجي. يلا، ايش قاعد تسوين؟ هاي طابة بنفسجية مو وردية. تريديها؟ اريدها. صدق؟ اي. والله؟ صدقية. صدقية؟ لا، عشان تكذبين. صدقية. انت عندك طوبة بس راح اخذ هاي الطوبة. هو راح اخذ لك هاي الطوبة، بدي اقول لك عندك طوبة بس راح واش تسوي؟ كيف؟ اريدها. ما يخالف، ناخذها. يلا امشي. شو شنو هذا بيدك؟ شنو هذا؟ شعر بنات. طبعا شوشي اخذت كل شي بالمحل. كافي كافي، ابغى العلاقة شلونها؟ شنو؟ شنو هو هذا؟ هذا ماكو وردي عيني، اذا هو كان لون اصفر ماكو وردي. هاي من اخذت لها بطل مال مي اذا هو بالفيديو قاعدة تحاسبني تشوشة، تقول لي ليش ده هو ازيد؟ ماكو وردي، حتى اسود اكو، شوفي، بس وردي ماكو. ري ري، وردي ماكو. خذي هاي الجاروبة وردية. فرحانة بكيف؟ ايش فيها؟ نتبع عليك هاي العاملة مال محل، تبع عليك. ها؟ لا، كذب كذب كذب، ما تبع عليك، الناس كلها قاعدة تبع عليك بالفيديو. يلا، وهاي جينا للبيت، لان الشغلات اشتريت شيبس وردي، بابا وردية، قصبة، معون. ايش راح تشوف يوم؟ شوف، جابت عصارة مال شوكولاتة وردية. بعد شنو؟ ناكلها؟ اي ناكلها، بس خلينا نشوف شنو بجنطتك بعد، طلعي لي اياهم. هذا. طلعي هنا كيكة. شعر بنات. شعر بنات وردي. بعد شنو؟ طلعي، شنو بعد ماخذي؟ عصير هوت. عصير وردي لقينا. نستلة. وردية، ايه. شيبس كافي. هسه شو ايش راح تسوين؟ شنو اسوي؟ اسوي وردي. شلون راح نسوي وردي؟ راح استعمل اليوم شوندر. شوندر هذا. اي شوندر هذا، العمود ما نحط الوان، راح نحط الاندومي، حط الاندومي، راح احط شوندر على مود ياخذ اللون. قطع هيجي، قاعد ذوقه هيجي، خليه لحد ما يستوي. ها؟ طبعا اي طبخه تقدرون تحطون شوندر على مود لون صحي. احط. ملح بس، نحط بس هذا الملح، ما نحط فلفل. شو مو؟ شلون احطه؟ جيب انا افتحه وانت حطي، انا افتحه، يلا انت حطي، ديري. كله؟ اي ايه، ايش تسوين؟ هذا تخسرين مو؟ باي من تخسر ايش تسوي؟ ما دودة. اقول لك دودة، هاي ايش حاطه براسك؟ هو هيك يلبسونه؟ اكو واحد يلبس هيك الطوق؟ اكو واحد. هذا الاكل مال تشوتي جتي ذا هو، طبعا لان وقت فطور قاعد نفطر. نسمع نفس الصبوري. بيبسي صولك، وهذا عصير وردي. اليوم كله وردي، ما يصير، ممنوع، حتى الاكل مالتنا ما راح تاكليه. اوه، بس عندي وردي ما اكلون. لا، شو تريدين؟ لازم شيء همين. شنو شي مثلا؟ لحمه تاكلين؟ potato واللحمة. يا ولا من وردي. ولا نزول. شو تقولي لهم هسه؟ قول لهم bye bye. bye bye. يلا قول لهم لا تنسونا بال like. راح ناكل احنا، bye bye، dislike وروحوا. dislike وروحوا، خرب بليزك.